النهاردة هحكي لكم قصة واحدة من أبشع الجرائم في تاريخ البشرية. جريمة أثرها موجود في دمي ودمك ودم كل مخلوق على وجه الأرض، من أول الدببة في القطب الشمالي لحد البطاريق في القطب الجنوبي. وحكايتنا النهاردة على قد ما بتبين إن الإنسان هو أكبر عدو لنفسه، بتدينا أمل وبتطمنا إن هذا العالم القميء لسه فيه خير ولسه فيه ناس طيبين. انترو سريع ونبدأ حالا. أهلا بيكم في حدوتة كيميائية جديدة مع خضرونيوم وكيمياء الحياة. معاكم محمد خضر، وحكايتنا النهاردة بدأت سنة 1998 في مدينة سينسيناتي بولاية أوهايو الأمريكية، مع روبرت بيلوت، المحامي المتخصص في الدفاع عن شركات الصناعات الكيميائية فيما يتعلق بقوانين حماية البيئة. في يوم بيجيله تليفون على رقمه الخاص من مزارع اسمه ويلبر إيرل تيننت. ويلبر بيقدم نفسه على إنه أحد معارف جدة روبرت اللي ادت له رقم حفيدها المحامي المرموق، وأكدت له إنه هيقدر يساعده بعدما تقطعت به السبل في المصيبة اللي حلت عليه. طب إيه هي مشكلتك يا عم ويلبر؟ قال له شركة دوبونت للكيماويات بترمي نفايات كيميائية جنب مزرعتي. النفايات دي سممت الأبقار وقتلت 150 بقرة، بخلاف الحيوانات البرية اللي حوالين المزرعة. ومعايا مستندات وصور وشرايط فيديو تثبت وتوثق كل حاجة حصلت، وعايزك تساعدني آخد حقي منهم. روبرت يتأثر بنبرة الألم في صوت المزارع اللي بيتخيله هو واقف قليل الحيلة وسط أبقاره وهي بتموت، فيديله ميعاد علشان يطلع على الأدلة اللي معاه، بالرغم من إنه محامي دفاع عن الشركات، يعني أتعابه بيكسبها من الدفاع عن الشركات اللي زي دوبونت لما حد يتهمهم بتلويث البيئة. والمزارع البسيط مش مدرك إنه بيتكلم مع محامي أكل عيشه إنه يكون خصم لأمثاله من المزارعين في المحاكم. لكن روبرت قال في قرارة نفسه: أنا هسمعه واشوف اللي عنده وابقى اديله كارت محامي متخصص في النوع ده من القضايا. ولما بيروح ويلبر لمكتب روبرت بيوريله فيديوهات بتوثق تشريح جثث أبقار أسنانها قاتمة السواد وعيونها منكمشة لداخل الجمجمة، وأحشائها وأعضائها متضخمة ومصبوغة بألوان خضراء وسوداء ومليانة أورام، وحتى العجول الصغيرة مولودة بتشوهات. ويلبر برضو صور بعض هذه النفايات الكيميائية اللي اتجمعت في شكل كتل رغوية تراكمت على ضفاف جدول المية اللي بيروي حيوانات المزرعة، وحتى الصخور في قاع وعلى ضفاف المجرى المائي اتصبغت بلون أبيض وكأنها منقوعة في كلور غسيل، مش مجرى مائي سكان المنطقة كلهم بيشربوا منه. وبالرغم من كل الخراب الواضح ده، ويلبر ما كانش عارف ياخد حق ولا باطل من الشركة المالكة لمكب النفايات ده، لأن شركة دوبونت دي مشغلة البلد كلها لحسابها، ومحدش في الولاية يستجري يعديها. وكل مرة كان بيحاول يشتكي على مدار 3 سنين، مفيش محامي في الولاية قبل يرفع له دعوة عليها، ولا في أي طبيب بيطري وافق يكتب له تقرير تشريح يثبت الضرر الواقع على أبقاره. ووزارة البيئة ودن من طين وودن من عجين، وحكومة الولاية والفيدراليين صدروا له الطرشة هم كمان. علشان كده عمل تشريح جثث الحيوانات بنفسه ووثق كل حاجة بالفيديو، ودور على محامي من ولاية تانية لحد لما وصل لروبرت بناء على توصية شخصية من معارفه. روبرت بيقرر يعمل الصح ويساعد ويلبر في مقاضاة شركة دوبونت، ضاربا عرض الحائط بسمعته ومستقبله كمحامي دفاع عن الشركات. المفروض ان مش من مصلحته خالص انه يعادي شركة عالمية زي دوبونت. وبيرفع روبرت دعوى قضائية للاستعلام عن طبيعة النفايات الكيماوية الخطرة اللي تم تصريفها بالقرب من المزرعة، لكنه بيوصل لطريق مسدود، لأن كل المواد الخطرة
اللي الشركة ملزمة قانونيا بالإفصاح عنها تم التخلص منها بشكل مطابق للمعايير والمواصفات البيئية. ومعنى الكلام ده إن المادة الكيميائية المسؤولة عن تسمم الأبقار هي مادة غير خاضعة أو غير معروفة للتشريعات البيئية وقتها، وبناء عليه فالشركة غير ملزمة قانونيا بالإبلاغ عن أي معلومات متعلقة بالمادة دي بدون حكم قضائي يذكر المادة دي تحديدا بالاسم. القانون بيقول كده. لكن روبرت ما استسلمش واستمر في طلب الاطلاع على كل المستندات الخاصة بمكب النفايات ده علشان يشوف بقى المواد الغير مدرجة دي. ومرة تانية المحكمة بتحكم لروبرت بأحقيته في الاطلاع على الوثائق دي، لكن شركة دوبونت مش سهلة برضه. علشان يغلوشوا على سبب المشكلة بعتوا لروبرت كل التصاريح والمستندات الخاصة بمكب النفايات ده في صورة 90,000 ورقة مطبوعة ومتكدسة بشكل عشوائي في 19 صندوق، كل صندوق فيهم قد التلاجة، علشان يتوه في التفاصيل وما يعرفش يوصل لجوهر المشكلة اللي هم عارفينه كويس زي ما هيتضح بعد كده. لكن روبرت ما يأسش وأعاد ترتيب الوثائق ورقة ورقة على مدار سنة بحالها، لحد لما لقى وسط الأوراق دي خطاب بين شركة دوبونت والوكالة الأمريكية لحماية البيئة EPA. الخطاب ده كان بيتكلم عن مادة كيميائية عمره ما سمع عنها قبل كده، اسمها فوق فلورو أوكتانويت الأمونيوم، أمونيوم بير فلورو أوكتانويت، اللي بيتواتر ذكرها بعد كده اختصارا باسم APFO. والخطاب بيذكر إن مصنع دوبونت اللي بيولد النفايات الكيميائية دي بيقيس تركيز المادة دي في دم العاملين فيه. وهنا نورت لمبة في دماغ روبرت، ليه شركة دوبونت حريصة على متابعة تركيز المادة المجهولة دي في دم العمال، بالرغم من إن مفيش أي تشريعات قانونية ولا حدود بيئية بخصوص المادة اللي عمره ما سمع عنها دي قبل كده. معقولة يعني هيفنطزوا من جيبهم ويكلفوا نفسهم سرنجات وسحب وتخزين عينات وتحاليل دم دورية بالشيء الفلاني طواعية كده من نفسهم؟ هو من امتى الحداية بترمي كتاكيت؟ أكيد المادة دي وراها سر. وبالبحث والتحري اكتشف ان المادة دي ما هي إلا أحد صور مادة اسمها بير فلورو أوكتانويك أسيد، اللي بيشار إليها اختصارا في المراسلات الرسمية بثماني الكربون C8 عشان السلسلة الكربونية بتاعتها فيها 8 ذرات. المادة دي كانت بتستخدم في تصنيع التفلون، واحد من أهم خطوط إنتاج شركة دوبونت اللي بيحقق لهم لوحده صافي ربح $100 مليون سنويا. إيه بقى حكاية التفلون ده؟ تفلون هو الاسم التجاري لمركب بيتكون من وحدات عديدة متكررة من رباعي فلوريد الإيثيلين بولي تترافلورو إيثيلين، المعروف اختصارا بالBTFE. المركب ده بيتميز بوجود الفلور الممثل هنا بالعصيان البنفسجية، والفلور ده أعلى عنصر في السالبية الكهربية على الإطلاق، فلما بيرتبط بالكربون الأسود ده بيكون رابطة أقوى من أي رابطة الكربون يقدر يكونها مع أي عنصر تاني، وبالتالي فالمركب ده بيكون قوي ومستقر جدا، ولا بيتأثر بحرارة ولا بكتيريا ولا فطريات ولا حتى أعتى الأحماض والمواد الكيميائية الحارقة. المركب ده تم اكتشافه بالصدفة سنة 1938، ونظرا لخواصه الفائقة تم تخصيصه للتطبيقات العسكرية. مثلا أثناء تحضير البلوتونيوم لتصنيع القنابل الذرية كان بيتم استخدام مواد كيميائية حارقة جدا، مفيش حاجة كانت بتقدر تتحملها غير التفلون ده. كذلك كان بيستخدم لتبطين خزانات حمض النيتريك اللي بيستخدم لصناعة المتفجرات والذخائر. بالمناسبة شركة دوبونت هي نفسها الشركة اللي بنت لأمريكا مفاعل البلوتونيوم اللي أنتج القنبلة الذرية
اللي ضربت ناجازاكي. وبعد انتهاء الحرب العالمية تم توظيف التeflon في الاستخدامات المدنية اللي أشهرها أواني الطبخ المضادة للالتصاق زي العلامة التجارية تيفال، بالإضافة للملابس والمنسوجات والدهانات المضادة للبلل والاتساخ، وطفايات الحريق الغروية، وأغلفة الأطعمة مسبقة التحضير، ومستحضرات التجميل والعناية الشخصية، ده غير الاستخدامات التقنية في مختلف التطبيقات العلمية والهندسية. طب ما ده كلام حلو قوي، فين المشكلة بقى؟ وإيه علاقة مزرعة ويلبر تينت بالكلام ده؟ كل من التeflon ومادة PFOA اللي روبرت لقاها في سجلات الشركة هما أحد أفراد عائلة من المركبات الكيميائية اسمها مواد فوق وعديدة فلوريد الألكايل Pair and Polyfluoroalkyl Substances المعروفين اختصارا PFAS. المواد دي بتشترك في احتوائها على روابط قوية بين الفلور والكربون، بتخليهم مواد منيعة للظروف القاسية لدرجة إنها مواد غير قابلة للتحلل ولا بعد 1000 سنة. علشان كده بيتقال عليهم الكيماويات الأبدية Forever Chemicals. ودي مشكلة كبيرة جدا لأنهم بيفضلوا يتراكموا في البيئة حوالينا وداخل أجسامنا لعشرات السنين، وإنزيماتنا ما بتقدرش تكسرهم، إذا كان حتى البكتيريا ما بتقدرش تكسرهم. ولما بيتراكموا جوه أجسام الكائنات الحية بيسببوا الأعراض اللي لاحظها ويلبر تينت على أبقاره، وزي ما ثبت لاحقا بيسببوا أمراض وأورام وتشوهات للأجنة، بالظبط زي ما حصل لبعض العاملات في خط إنتاج التeflon في شركة دوبونت. السيدات دي اتعرضت أثناء الحمل لتركيزات عالية جدا من مادة PFOA، وحملهم انتهى بولادة أطفال مشوهة، أشهرهم باكي بايلي اللي طبيب الولادة قال لوالدته وهو بيديهولها في حضنها بعد الولادة ما تتعلقيش بيه كتير علشان شكله مش هيعيش للنهار. لكن باكي عاش وكبر وشارك في فتح المهزلة دي. طبعا شركة دوبونت أول ما أدركت إن روبرت كشف السر اللي كانوا مكتمين عليه 40 سنة هلعوا وهرعوا لإنهاء القضية بتسوية مدنية خارج المحكمة يعوضوا فيها ويلبر ويسكتوه بشوية فلوس قبل ما الكلام ده يتسرب والدنيا كلها تعرف إنهم كانوا بيصرفوا مواد سامة لمدة 40 سنة في مياه الشرب وهم على علم بخطورة وسمية هذه المواد. بالتأكيد فلوس الدنيا كلها ما تقدرش تعوض ويلبر وزوجته عن صحتهم اللي راحت، لأنهم أصيبوا هم كمان بالسرطان نتيجة التعرض لتركيزات عالية جدا من PFOA أعلى ب1000 مرة من الحد الآمن اللي علماء شركة دوبونت حطوه بنفسهم أثناء دراستهم لسمية المركب ده. القصة ما بتنتهيش هنا، لأن روبرت قبل ما ينهي التسوية لصالح ويلبر بلغ السلطات بمخاطر المواد دي على الصحة العامة. وسنة 2001 رفع روبرت دعوى قضائية جماعية ضد دوبونت بالنيابة عن كل سكان المناطق اللي تعرضت لتركيزات عالية من PFOA في مياه الشرب بتاعتهم، وعددهم تقريبا 70,000 شخص، من ضمنهم عمال في مصانع دوبونت اللي كان بيولد النفايات اللي سممت مزرعة ويلبر. الدعوة الجماعية دي انتهت بالتسوية سنة 2004 اللي ألزمت شركة دوبونت بتنقية مياه الشرب اللي لوثوها وبناء 6 مراكز ترشيح للمياه في المناطق المتضررة، ودفع $70 مليون كتعويض للمتضررين، بالإضافة لتحمل أتعاب روبرت وزمايله اللي كان مقدارها $21.7 مليون قبضوهم بعد ما اشتغلوا 3 سنين كرب بدون تحصيل لرسوم. وطبعا وكالة حماية البيئة مش هتقف تتفرج على كل الملايين دي بتتوزع كده وهي ساكتة، قامت هي كمان سنة 2005 فرضت على دوبونت غرامة مقدارها $16.5 مليون علشان أخفوا علمهم بالأضرار الصحية للPFOA. $16.5 مليون رقم يبان كبير، لكنه في الواقع بيمثل أقل من 2% من أرباح دوبونت في نفس السنة. بس تعويض $70 مليون لو اتوزع على المتضررين نقديا وفقا لبنود التسوية
هيكون نصيب الفرد أقل من $715. علشان كده قرر روبرت إنه يستعمل فلوس التعويض لتمويل لجنة علمية محايدة لدراسة الآثار الصحية والوبائية للتعرض لمشتقات BFOA، وبكده يقدر يقيم عليهم الحجة العلمية اللي يقاضي بيها دوبونت على تعويض يتناسب مع أرباحهم الخزعبلية اللي حققوها على حساب صحة البشر كلهم مش الأمريكان بس. وعلشان يجمع عينات دم من سكان المناطق المتضررة صرف شيك $400 لكل شخص هيتبرع بعينة من دمه. الشيكات دي شجعت أكتر من 69,000 شخص يشاركوا في الدراسة الوبائية دي اللي هتتمول بباقي المبلغ وهتستغرق أكتر من 7 سنين، لكن في النهاية هتأكد وجود رابط بين التعرض BFOA وسرطانات الكلى والخصية والتهاب القولون التقرحي وأمراض الغدة الدرقية وتسمم الحمل. الدليل العلمي ده أجبر شركة دوبونت على دفع $670.7 مليون كتعويض في الدعوى القضائية الجماعية اللي رفعها روبرت سنة 2001، ده غير التعويضات اللي اندفعت في الدعاوى الفردية اللي رفعها ضحايا BFOA كل على حدة. ودي كانت قصة مادة BFOA اللي تم تجسيدها بشكل درامي في فيلم دارك ووترز اللي قام فيه مارك روفالو بدور المحامي روبرت بيلوت، متأثرا بمقالة النيويورك تايمز عنه بعنوان المحامي الذي أصبح أسوأ كوابيس شركة دوبونت. بالمناسبة الفيلم ده شارك فيه بعض الأبطال الأصليين للقصة الحقيقية زي باكي بايلي، وهي دي القصة اللي بسببها بقى يتكتب عبارة خالي من BFOA على أي طاسة تيفال بتتباع في السوق. بس القصة لسه ما انتهتش، لأن BFOA اللي سبب كل المآسي دي هو مجرد واحد من عائلة المركبات الأبدية اللي بتحتوي على أكتر من 9,000 مركب معروف وما خفي كان أعظم. واللي بيحصل على أرض الواقع هو إن الشركات بتجيب المركب سيء السمعة أبو 8 ذرات كربون ده وتغير في السلسلة فتأثرها كده أو تطولها بالشكل ده، وساعتها يبقى مركب تاني خالص يقضي نفس الغرض المطلوب لأن له نفس الخواص لكن لا تنطبق عليه المحاذير البيئية والتشريعات القانونية اللي بتنطبق على المركب الأولاني اللي العلماء الطيبين استغرقوا 60 سنة عشان يثبتوا إنه مضر. وبما إن القانون بيقول إن أي مركب كيميائي بريء حتى تثبت إدانته والبينة على من ادعى، فإحنا هنفضل نستعمل ده لغاية ما حد بقى يثبت إنه مضر بعد 30-40 سنة يدينا ويديكم طولة العمر، نكون عملنا فيهم شوية فلوس زي الفل زي ما عملنا من اللي قبله. وساعتها بقى لما يصدر قانون يحظر استخدامه هنبقى نبدله بواحد تاني زي ده مثلا، وهكذا يستمر هذا المسلسل الهزلي ونفضل ندور في حلقة مفرغة تستند فيها الشركات كل مرة لحجة إن الضرر محصور في مركبات بعينها مش في روابط الفلور بالكربون الموجودة في عائلة المركبات دي كلها. واللي بيحصل للأسف هو إن أي مستهلك لما بيجي يشتري أي منتج وليكن مثلا لانش بوكس أو علبة حفظ طعام زي دي، هتلاقي في المحل 2، واحدة مكتوب عليها خالي من BPA والتانية مش مكتوب عليها حاجة. على طول من غير ما تعرف ايه BPA ده هتفترض انه حاجة وحشة وهتشتري اللي مكتوب عليها خالي من BPA، مع ان الفرق بينهم هو ان العلبة الخالية من BPA دي تم استبدال BPA فيها بمادة تانية اسمها BPS اللي ما تفرقش كتير في خواصها عن بنت عمها BPA، والاتنين بيسببوا نفس الاضطرابات الهرمونية الخطيرة. ولما BPS دي ريحتها تفح هي كمان وتتعرف انها مضرة تتبدل ببنت عمهم BPF، وهكذا كله بالبي. ومين فاضي يقرأ ويراجع بقى؟ المهم ان الشركات تفضل تبيع. وزي ما شفنا مفيش حصر
لاحتمالات تغيير بنية المركبات الكيميائية للوصول لنفس الخواص، وحنفضل نعاني من الممارسات دي طول ما المركبات الكيميائية بيتم التعامل معاها على إنها بريئة حتى تثبت إدانتها. علشان كده لما تلاقي أي منتج عليه خالي من أي حاجة ما تفرحش قوي، ولازم تفهم المادة اللي اتشالت دي اتشالت ليه وتم استبدالها بإيه. ما تاخدش بكلام أي حد أو أي جهة عمياني كده من غير ما تراجع وراهم، بما فيهم أنا. راجع ورايا المصادر في وصف الفيديو، واشترك في القناة وفعل الجرس للمزيد من الفيديوهات عن الكيماويات في حياتنا اليومية. ولو عندك أسئلة أو مقترحات لمواضيع تحب نغطيها في الفيديوهات الجاية اكتبها في التعليقات. وما تنساش إن اللايك والشير بيدعموا استمرارية عمل الفيديوهات دي. دمتم أصحاء والسلام عليكم.